فضل زمانا على زمان كما فضل مكانا على مكان وإنسانا على إنسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا خالق له ولا والد له ولا ولد له ولا مشير له ولا معين له ولا وزير له ولا نظير له الذي لا نبوة بعد نبوته ولا رسالة بعد رسالته ولا شريعة بعد شريعتي ولا طريقة بعد طريقتي ولا سيرة بعد سيرتي ولا هدي بعد هدي ولا خلق بعد خلقي ولا أمة بعد أمتي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم